حياكم الله اخواني، جيناكم اليوم بشرح جديد كيف تفحص حسابك على التيك توك وبتعرف اذا الفيديوهات عليها قيد او لا، بطريقة سهلة جدا. وتابعوا معي الشرح اخواني. بندخل على حسابنا على التيك توك، وبعدها ندخل على الملف الشخصي بالزاوية تحت، بعدين ندخل على الثلاث شخطات يلي فوق، بعدين ندخل على أول خيار، طبعا هو نفسه القديم كان أدوات المبدعين، هلا حدثوه. أول خيار ندخل عليه، بعدين مثل ما نكون شايفين هون عندكم هدايا ال live، الاشتراك، مركز المبدعين، العمل مع الفنانين، هدايا الفيديوهات. وهون على التحديث الجديد نزلوا شيء اسمه فحص الحساب، هذا هو مثل ما نكون شايفين، أكاديمية المبدعين، الترويج، مركز الفنانين، قائمة التشغيل، ومشاركة نسختك. نحن بدنا هذا الخيار فحص الحساب، أول خيار من تحت مثل ما نكون شايفين. هلا هيك عم يفحص الحساب. طبعا أي فيديو بيطلع عليه قيد غير مؤهل لصفحتك راح يطلع معنا، يظهر معنا بعد انتهاء من فحص الحساب. هلا بنشوف كم فيديو عنا بالصفحة مقيد، وهذا الشيء بيأثر على ال live وبيأثر على الفيديوهات انه تظهر عند الاخرين. طبعا اذا مقيدة، بدنا نشوف الفيديوهات المقيدة عنا بالصفحة. مثل ما نكون شايفين اخواني، تم تقييد المنشورات. عندي 11 منشور انا لا تتبع ارشاداتنا، لديك 11 من المنشورات الاخيرة التي لا تتبع ارشاداتنا. ندخل عليهم نشوفهم. غير مؤهل مثل ما نكون شايفين، هدول كل الفيديوهات ال 11 فيديو طبعا انا ناشرهم وما لي ماني منتبه انه غير مؤهلة لصفحتي، طبعا انتهاك ارشادات المجتمع. طبعا 11 الفيديو فينا نقدم طعن وفينا نحذفهم لانه غير مؤهلات ومقيدات عنا في الصفحة، عليهم قيد. لا تنسوني من الشرح، لا تنسوني اخواني، الله يسعدكم من المتابعة، اشتراك بالقناة، الله يسعدكم، like، ربي يسعدكم، وانتظروني بشرح جديد. الله يكرمكم جميعا.